وكانها لم تكن النتيجة في الملعب. لا لا لا، كانت مخدومة كما نقولوا. مخدومة النتيجة تاع 4-0. 100%، 100%، وتنتهي هنا. هو اللي خدمها. لا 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 خلاص. احنا باينين هنا، كون كاع ما نقولوش شوف اسمهم. شوف شوف شوف، اسمع. كان عندنا رئيس اتحاد جزائري باين، وعندنا في الطرف الاخر الطرف المصري او توفى سمير زاهر رئيس الاتحاد المصري لكرة القدم. كان عندهم في مصر مشاكل داخلية وحابين ان الفريق الوطني نتاعهم يربح، يعني مدينا لهم الماتش، عطيناهم 4. شوف، نعطيك كلمة برك باش تفهم. هذا وصلوها لي وانا رفضتها. كانوا خاوتنا المصريين، فهمني مليح، محتاجين كاس افريقيا وانتم رايحين كاس العالم، خليونا كاس وتنتهي الامر.